هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ تعالوا شوفوا اني وين في vlog التسوق. اشتريت شسوار الشعري، واشتريت حجاب الأميرة، واشتريت set كامل اشتورة 32,000. اشتريته لأختي، عجبني ال design وعجبني ال design الجدر كلش حلو. واشتريت غسول للوجه، هذا ب7,000 اشتريته، وهذا المزيل ب5,000. واشتريت بدلة، عجبتني هاي البدلة، بس هاي ما ترهم بنت اختي كبيرة، بس كلش حلوة، مال عمر سنة سنتين. هاي اختاريت هاي البدلة، حلوة، design كلش حلو، tiger، عجبني، طاقة الثراء. واشتريت ايضا ميك اب مثل هذا اللون، عجبني كلش، موكيت لهذا، عجبني هذا الموكيت، هذا ب25,000. اشتريت جنطة ب25، حبيت ال design، ما عدا الميدالية ب9 اشتريتها. اشتريت أيضا حذاء 15,000.